جا ليا واحد عزيز عليا من ولاية سطيف، خويا عبد الهادي، وهذا عبد الهادي صغير jeune، ربي يحفظه وينجحه في حياته. هذا خير وما ننساش. علاه كي كنت انا في ليبيا وما رحت للطاليان، هيا جا عند الام تاعي من سطيف حتى لهنا، مسكينه جا زارها وشافها وعيط لي في ليبيا، اقسم بالله غير الدمعة طيحها لي. ما نسالوش خير، ان شاء الله في عرسه باذن الله نروح ليه حتى لسطيف ونفرح معاه، وربي نفرحك ان شاء الله يا ربي، نفرح كاع العباد كاع اللي يفرحوا معايا ان شاء الله باذن الله كاع نفرحهم. شحال خاوتي لاباس؟ راكم مليح؟ صحتك لاباس؟ هذا هو خويا عبد الهادي اللي قلت لكم كيما كنت غايب ما كنتش هنايا في الجزائر. خاوتي جا الام تاعي، والله كي قالت لي الام تاعي جا عبد الهادي من سطيف غير الدمعة طيح عليه. ناس كبار خاوتي كيف دايرين، والله ما جاو للدار، تكون مخلوفه باذن الله. سلك الحاجة ربي يحفظك. خير والله في نعمه وانت بخير لاباس؟ والله لاباس الله يعينك. يما وتقولي لعبد الهادي كيما كنت انا هنا وجا يعطيه الصحة وانا جا عندك. والله يعطيك الصحة، كي شفتك كي شفت فتحي. والله كي عيطتي لي قلتي لي غير كي عيطتي لي قلتي لي جا لي عبد الهادي من سطيف، والله غير الدمعة طيحتيها لي. الله يعطيك الصحة ربي يحفظك ربي يحفظك ربي يحفظكم. بالريحه هذه عمتي الله يرحمها، كان اللي يجي ليها ضيف لازم ندير له ريحه. ربي يحفظك ربي يرحمها ان شاء الله ربي يحفظك. خويا عبد الهادي جاب لي هدايا، والله ما على بالي شوية راح نشوفها معاكم. ان شاء الله. طابي يا ما ربي يحفظك عبد الهادي، بارك الله فيك. الله الله يبارك. ايضا في ديرو ان شاء الله بيجيب لك العروس. ان شاء الله ان شاء الله عقبال المراة. ان شاء الله ان شاء الله. بارك الله فيك يا عبد الهادي ربي يحفظك. الله يبارك. ربي يحفظك عبد الهادي، والله بارك الله فيك. امين. ما تدريش. بارك الله فيك عبد الهادي ربي يحفظك. وهذه كثر خيرك والله يعطيك الصحة بزاف عليك. والله شوف. الله بارك الله فيك يا عبد الهادي، كثر خيرك وربي يحفظك. بارك الله فيك. والله كيما يقول لك geste على les hommes الرجالة ربي يحفظك. قال لك خير الرجال. بارك الله فيكم. الله ربي يحفظكم. لا بلا بلا جيت وياك خاطري. رانا خابه والله رانا خابه، وروحوا مرحبا بكم اي وقت والله. بارك الله فيكم. سلمنا على فرحات بزاف بزاف.